نستعرض في هذا البرنامج اختبارات أعمال اللحام ب5 طرق تحدد بواسطتها ما إذا كانت عملية اللحام تمت بإتقان أو أن هناك خطأ يجب تصحيحه. لاحظ أن مثل هذه الاختبارات تجرى فقط أثناء التدريب وصقل المهارة في الأداء، وهي لا يجري أداؤها للأعمال الحقيقية، إذ يجب أن تكون واثقا من أدائك كعامل لحام. أحضر قطع الاختبار ال5 وعلمها أو رقمها. القطعة رقم 1 لاختبار الثاني الحر أو التحطيم. القطعة رقم 2 لاختبار الثاني شكل وجه. القطعة رقم 3 لاختبار الثاني شكل جذر. القطعة رقم 4 لاختبار الملقط أو الربط. القطعة رقم 5 لاختبار كسر الرقبة. ضع القطعة رقم 1 لاختبار لحامها بالثاني الحر على طاولة الاختبار أو على سندان المكبس الهيدروليكي. ابدأ بالطرق أو بالضغط عليها حتى تنثني أو تنكسر. تأكد من تأمينها وثباتها أثناء العمل، وإلا فمن الممكن أن تنفلت بسرعة عالية جدا. ستصبح قطعة الاختبار بهذا الشكل. عندها يمكن تفحص عملية اللحام لتحديد جودته من عدمها. استخدم الآن القطعة رقم 2 على آلة اختبار الثاني الموجه، وخط اللحام متوازن مع حرف قطعة الضغط. بما أنك تختبر وجه اللحام، يجب أن يكون الجذر باتجاه مصدر الضغط. ابدأ الضغط وببطء حتى ينكسر اللحام أو تنثني القطعة على شكل حرف V. ثم تفحص وجه اللحام. كما ترى انثنت القطعة على شكل حرف V. نفس العملية هذه كررها للقطعة رقم 3 ولكن بشكل معكوس، فالضغط هذه المرة يكون من جهة الوجه، وهذا لفحص جذر اللحام. ثم تفحص جذر اللحام. اربط الآن القطعة رقم 4 بين فكي الملزمة وشدها جيدا. ابدأ الطرق مقابل خط اللحام حتى تنثني القطعة الملحومة
أو تنكسر. تفحص خط اللحام وتأكد من جودته وتحديد ما إذا كان به خطأ يجب تصحيحه. أخيرا خذ القطعة رقم 5 ولاحظ أن قطعا قد عمل عليها لتأكيد الكسر. اربط القطعة هكذا بين فكي الملزمة وتأكد من اتجاه القطع للأعلى، شدها ببطء. بعد ذلك ابدأ بالطرق عليها حتى يتم كسرها إلى قطعتين. تأكد بألا تعرض نفسك ومن حولك للخطر. تفحص لحام القطعة وحدد جودته من عدمها. اجمع الآن النماذج التي قمت باختبارها واستدعي مدربك ليقوم بتقييمها، ودعه ليحدد لك مدى جودة العمل وإرشادك لتصحيح الأخطاء إن وجدت.